التهاب المسالك البولية والأعراض والعلاج المنزلي. يحدث التهاب المسالك البولية عندما يصاب جزء أو أكثر من النظام البولي، الكلى، الحالب، المثانة، مجرى البول بمسببات الأمراض، أغلب الأحيان بكتيريا. التهاب المسالك البولية أكثر شيوعًا لدى النساء، تقريبًا 50% من النساء تصاب به في مرحلة ما من حياتهم. أغلب التهابات المسالك البولية ليست خطيرة، لكن إذا وصل إلى الكلى فقد يسبب أمراض خطيرة وقد تصل إلى الوفاة. أعراض التهاب المثانة. التهاب المثانة هو النوع الشائع من بين التهابات المسالك البولية. بعض الذين يصابون به قد لا يكون لديهم أي أعراض أو أعراض خفيفة جدا، ومع ذلك قد تشمل الأعراض عسر التبول، أي ألم أو حرقان أثناء التبول، ألم أسفل البطن، بول غائب أو رائحته كريهة بشكل غير عادي. أعراض التهاب الكلى. بعض التهابات المثانة تتفاقم وتنتقل مسببات الالتهاب إلى الحالب ومن ثم إلى الكلى، فتشمل الأعراض نفسها التي في المثانة بالإضافة إلى أعراض أخرى مثل ألم في أسفل الظهر، ألم في جانب واحد أو كلا الجانبين، وكذلك الحمى والقشعريرة والغثيان. من يكون أكثر عرضة لالتهاب المسالك البولية؟ رغم أن التهاب المسالك البولية ليست حالة طبية طارئة، إلا أن بعض الأفراد الذين سوف نذكرهم لديهم مخاطر أكبر لمضاعفات التهاب المسالك، مثل العدوى في الكلى أو في مكان آخر في الجسم. هؤلاء الأفراد هم المرأة الحامل، المصابون بمرض السكري، المصابون بحصى كلى أو انسداد في الكلى، المسنين، المرضى الذين يعانون من نقص المناعة، الرجال المصابون بتضخم البروستاتا، والأشخاص الذين يعانون من احتباس البول. ما الذي يميز التهاب المسالك البولية عن التهابات الأمراض الجنسية؟ خروج إفرازات أو قيح في التهاب الأمراض الجنسية سواء لدى الرجل أو المرأة. التهابات شهر العسل. بعض النساء في بداية الزواج ومع بداية النشاط الجنسي تأخذ البكتيريا طريقها إلى المسالك البولية وتؤدي إلى التهابات. التهاب المسالك البولية الخفي. ربما يقوم المرء بعمل تحليل بول لأمر ما، فتظهر التحاليل وجود البكتيريا المسببة لالتهابات المسالك البولية في عينة البول دون أن يعاني الشخص من أي أعراض. فالتهاب المسالك البولية بدون أي أعراض هو أمر طبيعي. تعرف هذه الحالة باسم البيلة الجرثومية عديمة الأعراض. عادة لا يتم علاج هذه الحالة، لكن في بعض المرضى مثل المرأة الحامل، بعض الأطفال ومرضى زرع الكلى يفضل علاجها بالمضادات الحيوية. ما هي مضاعفات التهاب المسالك البولية المحتملة؟ يوجد نوعين لمضاعفات التهاب المسالك. الأول هو انتقال العدوى إلى كلية واحدة أو كليهما. إذا استمرت العدوى قد تؤثر على وظائف الكلى وقد تؤدي إلى فشل كلوي أو توقف وظيفة الكلى. الثانية هي أن الكائنات المعدية المسببة للالتهاب قد تدخل مجرى الدم من حين إلى آخر، وقد تصيب أعضاء الأخرى، ونادرا ما تسبب تعفن الدم والموت. عادات تزيد من احتمال الإصابة بالتهاب المسالك البولية: عدم شرب سواء الكفاية، كثرة أو تكرار أخذ حمامات التي تغطس فيها جسمك في الماء، حبس البول فترات طويلة. ما هي أعراض التهاب المسالك البولية عند الرجال؟ عدوى التهاب المسالك البولية نادرة لدى الرجال البالغين، فإصابتهم عادة تكون بسبب تضخم في البروستاتا، حصى الكلى، أو كونه شخصا مسنا. كيف تتجنب الإصابة بالتهاب المسالك البولية؟ اشرب الكثير من الماء يوميا. عند شعورك بالحاجة للتبول لا تحبس نفسك وتتأخر في الذهاب للمرحاض. للمرأة نظفي المنطقة من الأمام إلى الخلف. لا تستخدمي بخاخات العناية الشخصية في تلك المنطقة. خذ دشا بدلا من غطس الجسم كاملا في الماء. التوت البري الأحمر الكنبري لالتهاب المسالك البولية. عصير الكنبري قد يساعد في القضاء على البكتيريا التي تلتصق بجدار المثانة. إذا كنت تعاني من حصى الكلى عليك استشارة طبيبك أولا قبل استخدام الكنبري كعلاج للالتهاب. شاركوا هذه المعلومات أصدقائكم،
واشتركوا في قناة إفادة حتى تصلكم معلومات مفيدة.